هل الى خروج من سبيل؟ عايزين نخرج من ضعف الدين اللي احنا فيه ده، عايزين نخرج من ازمة التمزق اللي احنا فيها، عايزين نخرج من الذوبان التدريجي. 4 حاجات لازم كل واحد مننا يعملهم، ولازم كل واحد مننا يقبلهم، والا انت جنس مهدد بالانقراض. عارف الدب بتاع الباندا كده اما بيحطوه في حدائق حيوان يقول لك يا عم ده مهدد بالانقراض، ما عادش حد يقرب منه. انت محتاج رعايه خاصه، انت محتاج عنايه خاصه. الملتزم اللي عنده همه، الملتزم اللي لسه عايز يتربى، الملتزم اللي لسه بيطبق قول الله جاءك يسعى وهو يخشى، الملتزم اللي لسه شعار حياته لا ابرح حتى ابلغ. الملتزم ده 1000 معول بيهدوا فيه الوقت. 1 قبول الجدية في الدين، انه لقول فصل وما هو بالهزل. قبول الجدية، قبول انك انت تبقى انسان جد. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك واصبر نفسك. الصبر الحبس، حبسه لازم في الاول تستحمل. واصبر نفسك مع مش زي اول سوره البقره واذا لقوا الذين امنوا لقوا لقاء خبطوا في بعض في الشارع. لا، خبطت في الصاحب الصالح في الشارع قالوا امنا احنا والله كويسين. واذا خلوا الى دي طريق، ده هو اللي قطع مشوار عشان يوصل لصحبه الفساد. واذا خلوا الى شياطينهم اللي بيضيعوا لهم دينهم قالوا إنا معكم. لقاءه مع اهل الدين مش لقاءات يعني مجتهد فيها ومتعمدها وبيقلقوا لقاء كده صدفة كده زي ما بيقول العوام، يعني اللفظ بتاع العوام. انما لقاءه مع صحبة السوء وصحبة الغفلة اذا خلوا لا، ده قعدة تانية ومجهود تاني وفكر تاني. فكانت النتيجة ايه؟ واصبر نفسك مع ده مصاحبة. لازمه الزق له. لو لقيت صاحب صالح وصاحب همة يعني امسك فيه، كلبش فيه. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم استمرار بالغداة والعشي. رقم 2 قبول الجندية في الدين، اللي هي القيمة بقى، انك انت يبقى عندك قيمة. قبول انك انت يبقى ليك دور، قبول انك انت يبقى ليك ثغر، قبول يعني البحث. الشاب اللي ما بيشتغلش في الدنيا بياخد حبوب اكتئاب غالبا لحد ما بيشتغل، مش قادر يستحمل. يعني ايه انا ماليش وظيفه؟ يعني ايه ماليش كينون؟ انت ايه كينونتك في الدين؟ انت ايه وظيفتك في الدين؟ انت تجنيد اجباري، في تجنيد اجباري لدين الله مدى الحياه، ان لازم يبقى ليك قيمه ودور في دين الله. قبول الجنديه في الدين. 3 قبول بيئه الايمان. بيئه الايمان دي الحاجه اللي من غيرها لا تربيه هتجيب نتيجه ولا دعوه هتجيب نتيجه. طول ما الدعوه بتاعتنا بنروح نرمي كلمتين لاي واحد صاحبنا، بعد كده طب اروح فين؟ والله ما اعرف. طب اعمل ايه؟ والله ما اعرف. وطول ما انت نفسك التربيه بتاعتك درس سخن وخطبه سخنه وخلاص وشويه مقاطع ساخنه في علو الهمه على النت اونلاين، طول ما انت دي تربيتك انت مش توصل حاجه. لو ما اتزرعتش على شاطئ القرآن والسنة اللي هو بيئة الإيمان، لو ما لقيتش صحبة تقدر توصل معاها لربنا، انت مش هتقدر تعمل حاجة، انت فعلا مش هتكمل. ده كلام مصيري، انه لقول فصل. الحاجة الرابعة اللي لازم كل ملتزم عايز يكمل وما يبقاش جنس مهدد بالانقراض عايز يكمل بيها، قبول المسؤولية في الدين. قصة دي بقى بيسموها اخوة التبليغ عرض المسؤولية. احنا نازلين الشوارع مش ندعو الامة للتوبة، احنا نازلين الشوارع ندعو الامة للمسؤولية، لقبول مسؤولية. كنتم خير امة اخرجت للناس. انت مش بتاع نفسك، انت مش جاي الدنيا دي تفكر في نفسك وتخطط لنفسك، انت جاي الدنيا دي وراك ميشن. الميشن دي لازم تتنفذ وسوف تسألون امام الله سبحانه وتعالى. قبول الجدية في الدين.